عسلامة الناس الكل. فيديو اليوم نشوفوا موديول فابريكاسيون. دونك تيك تاك توفر لك موديول دو فابريكاسيون كومبلي فيه البريباراسيون اوردر اي فابريكاسيون دو مارشانديز مقيدة بدي فورمول دو كالكول تسهل عليك خدمتك وتوفر لك tous les informations concernant les coûts d'achat et les coûts supplémentaires في l'opération de fabrication. دونك أول حاجة نمشيو للموديول الارتيكل. لهنا عنا الارتيكل برانسيبال متاعنا في الاكزامبل هذا كيلو هريسة، وعنا لي ماتير بريمير متاعها كيما الفلفل ثوم وغيرهم. دونك ندخلوا لفيش ارتيكل كيلو هريسة ونكتيفيو لوبسيون دو فابريكاسيون. توا نمشيو للموديول فابريكاسيون وندخلوا للجيستيون دو فابريكاسيون. في الليست دارتيكل نلقاو الارتيكل برانسيبال. لهنا نجوتيو لي ماتير بريمير اللي موجودين في الهريسة. توا نمشيو نعملو بوند سيمولاسيون اللي تهم اللي عندهم برودوي واول مره باش يعملوا الفابريكاسيون نتاعو. دونك نعملو البوند سيمولاسيون من الاول باش نعرفوا قد تتكلف الكو ريال دو فابريكاسيون دو برودوي بالماتير بريمير. لهنا نخرجوا كونتيتي معينه نتاع دي ماتير بريمير ونشوفوا قد يعطيونا من كيلو هريسه. بار اكزومبل في الستوك عندنا 20 كيلو تابل باش نخرجوا منها 200 غرام، وعندنا 30 كيلو ثوم باش نخرجوا منهم 300 غرام. توا نعملو لونجسترومون والامبريسيون للوردر دو فابريكاسيون. دونك السلعة اللي هي الماتير بريمير تخرج اوتوماتيكمون من الستوك نتاعنا كوم اوردر بور لوبيراسيون دو فابريكاسيون. نرجعو توا للبوند دو سيمولاسيون. لهنا تمت لوبيراسيون دو فابريكاسيون وجاتنا السلعة، دونك نحطو ستاتيو فابريكاسيون. نحطو الكونتيتي اللي جاتنا، دونك قداه طلع لنا من كيلو هريسة بالكونتيتي دو ماتير بريمير اللي خرجناهم. لهنا طلعولنا 10 كيلو هريسة. دونك اوتوماتيكمون اللوجيسيال يحسب لنا الكود توتال داشا نتاع 10 كيلو هريسة اللي هي 15546، وبالطبيعة الكود داشا بالكيلو اللي هي دينار و546. كي نرجعو للارتيكل برانسيبال نتاعنا نلقاو قداه لازمنا كونتيتي من كل ماتير بريمير باش نخرجو كيلو هريسة. في الاكزامبل هذا كيلو الهريسة لازمو 935 غرام فلفل، 15 غرام ملح، 30 غرام ثوم و20 غرام تابل. ونلقاو قداه يتكلف علينا كيلو الهريسة سولون الكود ماتير بريمير. لهنا الماتير بريمير تكلفوا علينا دينار و546. المونطون هذه هي الكود داشا بار يونيتي، اي قداه يتكلف علينا كيلو الهريسة. دونك بعد ما نكملوا البروسيدور دو بوند دو سيمولاسيون اللوجيسيال اوتوماتيكمون يولي يعرف تو لي كود دو برودكسيون بفورمول كوريكت اساسها لي كود داشا دو ماتير بريمير كيل كو سوا كود توتال او كو بار يونيتي. توا نمشيو للفيش دارتيكل برانسيبال. نلقاو الكود داشا موجود واللوجيسيال يعطينا بري دو فونت استيماتيف بدلو سولون تي بريفيرونس كو سوبليمونتير ولا المارج اللي حاجتك بها. دونك بعد ما نكملوا البروسيدور دو بوند دو سيمولاسيون اللوجيسيال اوتوماتيكمون يولي يعرف تو لي كود دو برودكسيون بفورمول كوريكت. بالنسبه للبوند فابريكاسيون يتم نفس البروسيدور دو بوند سيمولاسيون، والفرق الوحيد هو انه اللوجيسيال يولي يوفرنا تو لي كو كونسيرنون لوبيراسيون دو فابريكاسيون. دونك تيك تاك توفر لك لوبيراسيون دو فابريكاسيون بمراحلها الكل من البريباراسيون والاوردر للفابريكاسيون، تسهل عليك خدمتك وتحصل لك مصاريفك.